السلام عليكم ناس بابا حسن. راهي اليوم le 28 ماي 2020 à 10h36 minutes، 10h07. Bon خاوتي، هذا وين بداو يحطوا الكودرون. ها هاي ليك، ها بداو يديروا في الكودرون. راهم خدامين هنا تاع الكودرون، راهم يحطوا فيه. الحمد لله يا ربي بدا تفرج. هادو هم يديروا في les îlots تاع ال F، من ال F، F 4، F 3، F 5، F 6، F 7، F 8، F 9، F 10، F 11. هم بداو يديروا لهنا، مازال ما يحوش les tours. يكثر خير ربي سبحانه، هذا في الخير، يكثر خير ربي سبحانه. الحمد لله، ان شاء الله كما يقول لك تكمل الفرحة و يعطيونا المفاتح، يعطيو لهم ديارهم. هام ليك، هام صاغره يتخدم هنا، يعطيهم الصحه. رضا بيكوش والحراشي والسعيد وكاع كاع راكو invités، روحوا تصوروا يا خاوتي ولا راكو خدامين. هام ليك خويا، الحمد لله. هام لك وامن، هام ليك، كثر خير ربي. اليوم الخميس 28 ماي 2020. هام الكوامن تاع الكودرون، هام هنا صافي كرام بادي ال îlot هنا ملي ال F 4 وال F 5 وروح.